الزول فلاون عسلامة نوان مرحبا يسون الله شنا كابيروان فوالا تسقيد لابليكاسيون هاكي يشكيت بلوطاغون اسميس لابليكاسيون هاكي بلوطاغون ماجيك ثاقيا تخدم كلش تخمم لي فيلم كارطون تملح مليح تخدم لي ديسكور تخمم اون بتيت فيلم هكاكي تخدم لي هومور تهضرهم كرايم الحاجة ساعطاس لي زيسباس ساعطاس الحوايج داخل باغ اكزومبل تكشم غرس لابليكاسيون هاكي اثاه تختار ضم كان عندك يهوى مبغض فارا مبغض داخل الدخان داخل الكونترول طاس الحوايج داخل البيرو داخل التخامت فارا قلا خلا داخل طاس الحوايج تساعة عندوني ود كرايم ديس لا فيديو مثلا باغ اكزومبل كاينين فهاد كرايا ثاقي تيليشارجي هاد كرايا ثاقي كابتور هاكي زعما قليل دخلو بيرو قيمة غير لورديناتور فغاد دخما فلاس لا فيديو انا نرجو هاد السارجي مثلا من لابليكاسيون بلوطاغون ماجيك هاكي مليح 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 تستخدم من طاس ايتو فوالا ام ثاقي ثلاثة تسالي غاثاه ام ثاقي الكاميرا انسي كاواتي دارو مبغاس سياقي سو الكوتي هاكي مبغاس الكوتي النيظون انسي كاواتي دارو المهم طوذاكي لات الشخصيات هاد كرايم ونون يهوان ادخل ميس لا فيديو سام قل بلوساكي هاد كرايم كونويا اون بيرسون اكن تبغان اما فام نورمال اما كي ثرا واقع عاود اسخب اسمونتي الوضع ثرا يدفغون نرجع دفغون ستعوض النيس تعوض قموشيس اشبوفيس هاد الديسين ما كانوني هو ثرا ما كي ثاني سرغ الوضار اسخم سرغ الوضار باغ اكزومبل ثنيد نرجع تيليشارجين توادي ماماك ساعطاس د حوايج تنتبدلهم المايو يناس ساعة ناس تبدلوه وثاه السروال يناس ساعطاس د حوايج مليح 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 اشبو في ناس الفيزاج تاع ما كانون يهوا استبدل من الفيزاج فوالا تاع مكا فوالا تاع مكا تاع ذا شبحان فوالا شلاغم مليح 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 هاد كريم ذاكيا لا بيرسوناليتي شو شاد خدم من لي فيديو نون يكون وين اش تسمي ما كنون يهوا استبدل ميسم مونطو عطاسي تستخدمن يمكن كرايات ذاكيا دي بيرسون ثورة تواديم اثان باسك نخميتي تورا اثي تسالاد اثان ذا نتسا الله استبدلون بليك يقيم مثلا زعما استخدم بليك لوني ذاكي كرايم الفارنا ماذي لا ريفس باغ اكزومبل كرايا هو كاين ثاني ثادي قيمة ريفس توالي رميك مثلا ذاكيا مزيون يقيم دا ريفس فوالا ذاكيا تكشم الغروس استكيم عندك ثاقيا لا دوزيام هاكوك ساراكا استكيم ذاكيا ادي يهضر يون ذيك السن باغ اكزومبل وين استكي ذاكيا اساروجو سطريق مثلا استكان كذا روجو سطريق دا روجو سطريق مو استكيض اوكي ابر ما استكيض لا فيديو هاكي مثلا زعما دي هضر ذاكيا استكيض ديال روجو سطريق استكيض اوكي فوالا باغ اكزومبل مثلا باغ اكزومبل زعما استخدم لا فيديو زعما تكتب ما دي هضر مفا ناتوريل مفا زعما يرفع
جا استفدر كنيك هو اثان جا كنيك هو تعرض دي ادي يخدم شين ما تخدمو ما تخدمو فيديو نت طري بيا لابليكاسيون قيت مليح خدمت تشد طاس بويذاك زعما استعوض امكان استعوض امكان دو هذا لا فيديو لاشين زعما استعوض امكان تاع الدار ذيهين زعما استعوض امكان باغ اكزومبل استعوض امكان طرد طوس نا دخلت خمت طاس الحوايج تاع لابليكاسيون هي تيليشارجيو تسيد بلوطاغون ماجيك استفنى بلاي ستور ثلا اتي تيليشارجي اتخدم ميس استفيق شويه شويه تتعلم تشوف اليوتيوب توضم كي يخدم كل فيديو تلها مليح مليح غروة تسوم ابوني تاع لاشين كابيل وان خمثاد شطوح لي لايك ابوني تاع غروة تسوم تنمير ثانوان اعطيكم صحة على بروشين.